عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير فين ما كنتو، فين ما كتشوفوني حاليا. donc اليوم بغيت نجرب لكم واحد l'astuce اللي دايرة ال buzz وشفتها بزاف في انستغرام. وعلى هذا بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش من انستغرام، انا نكتب لكم هنا وغادي نخلي لكم في la barre d'infos. في la barre d'infos كاين كاع les réseaux sociaux ديالي، سناب شات، فيسبوك وكلشي. donc الا بغيتو بهذا الفيديو هذه بغيت نجرب معكم، مازال ما عمرني ما جربتها، mais بغيت نجربها معكم نشوف واش c'est vrai ou non. fond de teint الا تشعليه بالعافية واش كيكوفري الوجه، واش كيتبدل. donc انا اليوم اختاريت واحد ال fond de teint و غادي نحاول نجربها، يعني نشعل فيه العافيه. غادي نجرب لكم نص بال fond de teint normal ونص بال fond de teint اللي فيه العافيه، وغادي نشوفوا واش c'est vrai ou non. بقاو معايا في la vidéo. donc ال fond de teint اللي اختاريت اليوم هو Accord Parfait. هذا انا كنديرو كما قلت لكم tous les jours، تيجيني خفيف على الوجه، يعني كما كنت ديما كنقول لكم في الفيديو بالنسبة ليوميا من الاحسن ما ديروش ال fond de teint اللي كيكوفريو بزاف الوجه، لان après تقدروا تزيدوا تخرجوا على وجهكم. درت جوج ديال القطات وغادي نحاول ندير هاد النص هذا. لو بقينا ندير هاد النص هذا، ما ندير هاد النص، المهم ندير هاد النص هذا بال fond de teint normal وهاد النص هذا نشوف واش كيكوفري، حيت هنا اللي عندي des petites taches غادي نشوفوا واش غادي يغطيهم ليا ولا لا. هذا خلاص كيكون خفيف، ما يعني هو زوين ولكن تيبان que راه خفيف، يعني ماشي شي couvrance. انا هذا تيعجبني بزاف، donc غادي ندير هاد النص هذا. ما شفتش كاع حتى مراية، نجيب مراية ونجمع شعري. donc voilà شعري كنقنطني je حسو بهاد البوردو، وغادي نكمل غير هاد النص هاد الجهة هذا كيف ما كتشوفوا. je pense que بان لكم شوية ديال الفرق. المهم انا خديت ديما كندير هاد la teinte هادي beige. donc voilà دابا غادي ندوز لل fond de teint للجهة الاخرى. يا ربي غادي ناخذ معلقه وال fond de teint. هنا درت جوج ديال النقيطات، حتى هنايا غادي ندير جوج. voilà غادي نحاول شنو غادي نحاول ندير، غادي نحاول ندوبها، نخليها حتى تذوب مزيان. خديت هاد الشميعه هادي ونخليها تذوب ونرجع معكم. ويلي هادشي كيولى لي ولا بحال الحليب فاش كيبغي يفيض، ما عرفتش واش غادي يبان لكم، بحال الحليب فاش كيبغي يفيض ديك التفرارات اللي كتكون الفوق ندير بحال هذاك الشكل وخلاص الدخان تيطلع. les produits اللي فيه تيتحرقوا. ما فهمتش علاش كامل مشى. oh c'est pas c'est normal ولا هكا ولا لا. donc كامل شرباتو، هو كان liquide كيف ما كنتو شفتو، ها هو دا كامل شرباتو المعلقة. mais ما عرفتش شنو نقدر نديرو بحال هكا ولا لا. غادي نخليه يبرد، تتسناي. المهم عندكم يكون سخون وتحطيه على وجهك directement. غادي نخليه يبرد. vraiment ولا c'est quoi ça، شرباتو وقيلا ما خصنيش نخليه بزاف. لا ايه عرفتو كي ولا بحال شكل la pâte. شفتو جاني دابا فاش كنقيتو هكا جاني بحال داك الشكل ديال ال fond de teint ديال Dermacol فاش كتكوني كدهنيه ثقيل ولا قاصح. وقيلا كان خصني نزيد اكثر من جوج ديال بشيت بشيت، لان هكا شوية هذا ما غاديش يخدني. غادي نزيد ندوبو encore plus ولا غادي نزيد نبدا. طلق دوك البويقات كاملين مزيان، خليتو يلاه شي شوية بدا النيت كيسخن واحد شوية، وحيدتو من هذه، ما خليتوش ولا ديك la pâte تعجن وتهلك. دابا خديت واحد شوية هنايا وغادي نشوف ال résultat هنايا في الجهة كي غادي تجيني. باقي سخون. voilà دابا غادي نحطو pense que في الاول ما كنتش عارفه، voilà ما كنتش عارفه كخليته بزاف دار، mais دابا non. je pense que déjà كيبان لكم الفرق non البنات. يعني grande différence ما بين هذا اللون هذا وهذا اللون، بحال اللي زاد تتفتح اللون ديالو، حيت هو normalement beige، اللون ديالو ما بقاش بيج. شوفوا كي ولا، يعني بدا غادي للبيوضه. La couvrance parfaite. Vraiment هاد l'astuce هادي البنات واو. شوفوا هنايا هما كيبانوا des petites traces اللي عندي هنايا في الوجه، يعني ما كايناش شي couvrance، تيبان خفيف بحال اللي كاع تقولي ما دايرش دايرة غير شي crème de jour. Mais هاد الجهة هادي juste واو. البنات اللي كانوا شراو من عندي هاد ال fond de teint هذا جربوا هاد الطريقة هادي. Bien sûr ما ننساش الودينات ديالي، y a rien à dire. يعني دابا عرفت une fois غادي تسالى ليا ال fond de teint ديالي، يعني ال fond de teint اللي كندير باش غادي نغطي juste عليك تاخدي cuillère وديري فيها واحد شوية وغادي تشريه. ولكن ما ديروش الغلط اللي درت في الاول، يعني كما تبعتوا معايا البنات ما تخليوش حتى يبداو، فاش يبداو هذوك البويقات يعني يبدا كيغلى مزيان، ما تخليوش حتى يوصل لديك الدرجة، يلا واحد شوية une fois يبدا في الجناب صافي حبسي وخلطيه. اما انا في الاول الغلط اللي كنت درت في الاول خليته حتى نشف الشربات يعني ولا على شكل pâte تحرق كامل. Mais là y a une grande différence. غادي نحاول دابا ن tapoter ب beauty blender. او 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 حتى الجهة اخرى. اليوم خديت هاد العكر هذا موديل كو référence كيتي oui كيتي. غادي نخلي لكم aussi في la barre d'infos. وغادي نستعمل هاد la poudre هادي نيت ديال سيفورا، هي اللي غادي نستعمل. Vraiment juste واو. ما عرفتش واش كيبان لكم la couvrance اللي مغطي ليا هنايا، عجبني بزاف بزاف وعطى واحد l'effet brillant، ما عرفتش عطى واحد l'effet حسن من هنايا، عطاني هنا جاني plus brillant plus lisse. زعما هاد l'astuce هادي زوينة البنات، عجبتني انا بعدا personnellement عجبتني. طبعا ما ننساش highlight. Voilà من بعد ما ساليت ال highlight هنايا ساليت، يعني مهم كملت الميك اب ديالي، ما عاودتش زدت شي بودغ فوق منهم، خليتهم نيشان، درت غير la bronzante كيما شفتوا. Mais كاين la différence، ما عرفتش نتوما كيما قلت لكم واش كيبان لكم. Déjà هاد الجهة هادي عجبتني بزاف بزاف على هادي باقا كنحس بها بحال شي شوية، هادي رطبه بحال les mat، بحال ولا mat. Voilà هادشي اللي كنقلب عليه، بحال ديك la texture ديالهم تاع لوريال هذاك mat نيت كنحس به couvre مزيان. وهاد الجهة هادي plus lisse وشي شوية، المهم كنحس بها شوية غادا grasse، يعني ضروري كان خصني ندير فوق منها شي بودري. اللي كانت باغا تجرب هاد l'astuce هادي وما كانش جرباتها، donc voilà ال résultat هي هادي اللي juste واو. Au cas où un jour كنتي بغيتي ت couvrir الوجه ديالك وما عندكش fond de teint couvrant، يعني عندك اي واحد هكا خفيف، تقدري ديري هاد l'astuce هادي، راها زعما parfaite. يعني انا personnellement عجباتني ال résultat c'est juste واو. وتا انا اول مرة كنجربها قلت ما غاديش نجربها يعني avant، غادي نجربها directement معكم في الفيديو ونشوف ça donne quoi. Donc voilà حبيباتي، الا عجبتكم الفيديو n'hésitez pas ديروا like، و si vous êtes pas abonnés n'hésitez pas تابوناو باش هكا تشجعوني plus en plus، وهكا نزيد نفيدكم ونستافد حتى انا. بسلام عليكم و la prochaine vidéo.